تعي ستي، تعي شوفي، تعي. تعي شوي. شو نعمل؟ ايه. اعمل لي كمان لعينك انت. كيف بيعملوا الرز؟ انا ما بعرف اعمل رز. بصل وهذا سمنة. هلا بتحط هلا هون ليكي هي هيك منيحة؟ بصلة؟ بزيادة. اشو هيك نوصي؟ اشو قصير؟ هل هيك منيح قصيتهم اللوبات؟ بتحط اللحمة. هيك منيح تقصيص اللوبات هيك؟ عشان اعرف انا احسن منك. انت؟ هلا كيف بدي اعمل الرز؟ انا ما بعرف اعمل رز. هون هي كمان. انت اللي بتعمليه، يا انا يا انت. انا ما فيني. علميني. بدك تعلميني؟ مثل النار نحن. هون. ايه. انا بس يحمر ونبي. ايه، اشو بحط؟ بحط اللحمات. اللحمات. ايه. بتحركه. طيب، ومن بعد اللحمات بحط اللوبيات. لا يستوي. اللحم. والرب البندورة اي متى بحطه؟ بحط ست خضار. ايه. مع القطة اللي عملوا وحط له. سوت البصلة. ايه. ايه. ايه، هلا حطينا اللحمين. بحط ملح. شو بدك؟ بدي احط نتفة بهار. شو؟ هلا بزيادة بهارات. ايه نتفة هيك وملح قد ايه بحط؟ هلا بعدين بتحط لها. يلا هون ليكي بس. هلا شو بدي اعمل لو بحركها؟ ايه لتستوي اللحمة. بس تستوي بحط اللوبيا. هلا انت ما تشتغل. انا بدي اشتغل لك، انا بدي ليكي، انا بدي اشتغل لك وبدي بلش اعمل لك اكل. انا ما بدك تعلميني؟ قبل ما انا لانه هلا رايح مسافر، مش معي خبر ما خبروك؟ ايه؟ لا ما معي خبر مسافر؟ بدك اياني انت سافر ولا لا؟ لا. لا مسافر ولا مسافر شيء؟ ضل هون معي كانت؟ خلص. تطلع معي؟ هلا عم بحضرها هي اللحمة. هلا بس انه هلا ايه يلا هلا بعبي لك اياها. ما قلتي لي عزوقك هالاكله ولا لا؟ عزوقك؟ كنت تاكل الف هنا علي. هلا بدك تعلميني كيف الرز، بدي اعمل الرز وما رز. هلا بدك تعلميني كيف يعملوا رز. في هون. قال من بعدك، من بعدك ما حدا يعمل رز. مين ما يلي؟ مزبوط ولا لا؟ مين ما يلي؟ انا عم بقول لك مزبوط. الله يقويكم ويخليكم. بيقول من بعد دياتك للرز ما يخلق حدا يعمل رز. دياتكم مثلها واحسن. لا بس مثل دياتك، مثل دياتك ما في بالعونة. هذا قلبك. قرب. هذه اخرتها بتصير ستة. لك يا ستة، ستة، تعال تعال شوفي، تعال. لحمة. حمرها قصة شوي. والبصلة. ايه. حط لها نص السمن. حيطلع لهم سمن. خلص وبعدين هم ايه. صعبهم. هلا كيف بدي اعمل الرزيت؟ هون المشكلة. ها؟ المشكلة انه كيف بدي اعمل الرزيت؟ ما حطك بالشغل. انت بدك تعملي. اوه هلا هون ما خلص انا حطك في منه. ليك ليك انا ما بد انا ما بحب اكل الا من ايديك. مثل بعض. تقومي تنتبهي على الاكلة يعني؟ ايه ما شو؟ ما بدك تقومي تنتبهي على الاكلة؟ ايه ما دايما انت انت بدك تعمليها. قومي انت بدك انا ايه بس انا قلت لهم انت بدك تعلميني اياها. مين؟ انت بدك تعلميني هي الاكلة. شفتها هون قطعت اللحمة. ايه قومي خليكي حدة. ايه انا طيب انا رح ازعل. لا بتزعل. انا لا زعلان، هلا انا بدي اروح. ليكي ما بيأثر، يكون في عشرة، انا ما بدي غير انت. لا هلا لا روح اطلع علي وخلص. ايه تعي قومي طلي، خليكي واقفة حدة. هلا شفتها. يلا. يا ستي. يعني كان عندي هلا بس يتحركوا مرتين تحط الرز، تحط لهم شو بدك؟ شو بدك؟ دوسيو. ما بدي. بس بدي. وين وين شو هيدا؟ شعرية؟ هذول كله كله حطي الصلصة، حطي سمن يا بيي فتحي. حطوا لها سمن، سمن سمن سمن. قلت لك بعد دياتي بالعالم. جيبي سمن، جيبي سمن. هلا بتعرفي تعملي رز انت؟ هلا انت بتعرفي تعملي رز؟ إيه، لا ماشيني. من بعد دياتك ما حدا يشتغل بالاكل يا عمي. ابدا ابدا. هلا اليوم اول يوم بنبسط بالاكل لانه انت عملتيه. قديش من وقت ما وقعت ما عملتي لي لقمة اكل، هلا اول مرة. هي اول مرة. لانه وانا كمان ماني عملتها بحياتها. هلا انت مين عملتيها بحياتي؟ ماني عملت لك اياها؟ لا لا منك عملتي لي اياها، بس عملتيها بالزمانات. ايه. هلا بتحطي هذه هاي بتحطي ثلجة، بتحطي مليان هيدي لكبوتين وثلاثة، ما بعرف بضهر ما بهر. تحطي الميات، بتحطي الميات هاي هون التدلية، بتحطي السمن، ما بدك تخربطي، بتحطي السمنات على الغاز مع البصل، ما تحطي المي لبعد ما تحطي الزيت، لبعد ما بتحطي. شوف انا استووا؟ شو فيهم انت؟ شوف. استووا بس. انت. بس تقول هلا خليهم. لا كم ملعقة بحط؟ اثنين؟ ها؟ بحط ملعقتين؟ هلا ما بدك تتعرف على شو. هسه بحط؟ بزيادة ايه؟ تنتين. ايه. تنتين الا ثلاثة. تنتين. حط وحدة. حط وحدة ترخ، okay ها، هي ثلاثة. خلص. okay. خلص حط الأربعة. ها فيهم يا ستي، فيهم مي. حركهم. ها هلا بنحركهم. وين؟ هدوء من الملعقة. هلا هلا بعدين. ذوق تشوفه. لك هلا بعد دقته، هلا دقته. حط بالملعقة. كترته. حطيت الرب البندورة. ايه قد ايه بتركم وقت هلا؟ ما بدك تعملي رز زيت؟ ابدا ما يعملوا. هلا بحطوا مي وبيغلوا المي وبيساووا بيساعدوا الرزين. كم كباية؟ كبايتين. وتحط لها كبايتين مي، وإذا بدها نصها بتحط لها هاي ناشفة. هاي لا. هي أول مرة نخلط لك إياها. ما ما وحدة. اثنين. شوف. ثلاثة. بدي وحدة. وهي أربعة. أربع كوبايات ما؟ ايه هلا شو بيعمل؟ بزيادة. هلا ببدأ بالزيت ولا بحركهم هلا؟ لا هلا هلا يغلوا الهدول. ايه. تحط بتسويه الرزيت، بتسويه وبتحطه ما هيك؟ ايه بتسويه وبتحطه. يعني هلا بس تغلي المي. ايه بتحطه. بحطه. ايه بتحطه مي مثل سمن. فيهم سمن. بيكون طعم. حطينا سمن. بس انا هلا بس يغلوا ميات بحط الرزيت. بحط الرزيت ما هيك؟ okay. شو بدنا؟ خليك هلا هون، خليك تعال شوف اللوبيا تخلصوا. خلينا عم نوص. منوص الغوز على الاخر. ها؟ منوصه على الاخر. ايه حضرتكم هلا؟ حط لهم ملح. حطيت لهم ملح، حطيت لهم كل شيء. يلا ها رح احط ملح. شو ما تحطوا؟ ملح. ها بزيادة هلا؟ هلا بعدين. ولا سبحان ولا سبحان. ها؟ ملح. خلو. ها خلص بزيادة هلا. بعدين بتحط له. التيتا سلام رجعت تعملنا اكل يا عمي. عم نقول لهم ليكي يا ستي. عم بقول لهم هي التيتا سلام رجعت تعمل اكل. هلا بس ينشفوا. ايه. تطفي. okay. حطيت لهم زمان. ايه. يا عيني على اكلة التيتا سلام، يا عيني يا عيني. رجعت التيتا سلام تعملنا اكل. وينك يا ستي؟ لك من بعد دياتك، ليك من بعد ايديك لعمل الاكل ما يخلق، ما يخلق بالعولة. الله يخلي، الله يخلي لي اياه. انا لا، انا بقول هيك، بس بقول لا ما بدي اياه، لانه انا بعمل مثل هذاك، بس اللي بيعملوا احسن. ما حدا بيعمل مثلي. مثلك انت، مثلك انت ما خلق حدا يعمل اكل بالعولة. انا بصحتك يا رب. عقلبك. انا بصحتك يا رب. يا شو طيبين؟ ها؟ دوقي دوقي اللوبيت. اللوبي اللوبي ما بدك تاكلي اللوبي تدوقيه؟ طيبين ها؟ يا عيني يا عيني. طيبين كثير. ولك هات لدوقن انا، هات لدوقن انا. هات لدوق، هات لشو؟ من بعد ايديك ما في، ما حدا يعمل اكل. لا طيبين.